وكانوا صغارا لم يتجاوزوا الخامسة عشرة من عمرهم فردهم رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنهم صغير لم يبلغوا سن القتال ويكونون كالمتاع ويشغلون الكبار أيضا يراقبونهم ويحرسونهم. وكان في هؤلاء الغلمان ولد اسمه رافع بن خديج وهو دون الخامسة عشرة من سنة وكان يتطاول من شدة الشوق ليظن الناس أنه كبير قد بلغ سن القتال ولا يقدر لصغر سنه وذاته ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم رد لأنه عرف أنه صغير وأنه يتطاول فشفع له أبوه وقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ابني رافع فأنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ففرح رافع كثيرا لما أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج مع المجاهدين وهو أفضل سرورا من غلمان يخرجون إلى المصلى يوم العيد في لباس جديد. وكان ولد آخر اسمه سمرة بن جندب في سن رافع فعرض على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد رافع فرده رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد حدثت رافع فصدقتني ولو سرعته لتركته. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم سمرة رافعا بالبصارة فصرت سمرة رافعا كما قال واستحق أن يصبح له بالدخول في صف المجاهدين فأجاز رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخروج فخرج سمرة وقاتل يوم أحد في سبيل الله رضي الله عن رافع وسمرة ورزقنا اتباعهما وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.